هاد لا فيديو غنحاولوا نديرو نشرحوا لا بارتي ديال الدرس اللي كتعلق بكرياسيون دي روكيت. Alors 1, une requête sert à exploiter les données contenues dans les tables. يعني les requêtes كيسمحوا لينا نشتغلوا على les données ولا المعطيات اللي عندنا في les tables. يعني ممكن نديروا rechercher des données selon un ou plusieurs critères. يعني هنا ممكن نديروا la recherche ديال les données بالاعتماد على اما كريتير واحده ولا plusieurs critères. Effectuer des calculs, je vais voir classer les données dans l'ordre alphabétique, je vais TP les tests, ajouter, modifier ou supprimer des données, je vais voir ça. Alors, donc à partir de cette définition, on peut distinguer plusieurs types de requêtes. On a requête de sélection, on TP3 et TP3 suite. Ensuite, les requêtes paramétrées, je vais voir ça, TP4. Et on a aussi les requêtes d'action, les FA, requêtes d'ajout, requêtes de mise à jour et requêtes de suppression. Alors, les requêtes de sélection, je vais TP3 et TP3 suite. Alors, les requêtes de sélection, c'est l'outil courant de recherche d'informations dans la base de données. يعني هو اللي كنستعملوش كنديرو لا ريشيرش ديال لا باز دو دوني مثلا. ملي كنقول لكم في هاد التيب اللي داز مثلا افيشي لي كليون كي ابيت لا فيل دو سوس، يعني غيعطينا فقط الناس اللي ساكنين في هاد لا فيل دو سوس. ولا هنا مثلا افيشي لي كليون ايون ان برينون كونتون لا لتر اش ou bien i en dernière position. يعني هادو هما les critères de sélection. Donc, s'applique à une ou plusieurs tables liées par des relations. يعني هاد les requêtes de sélection ممكن نخدموا على طابل وحده، مثلا في هذه الحاله افيشي لي كليون دون لوتر كرواسون، يعني نشتغلوا هنا على طابل وحده ديال طابل كليون. ولكن الا مشينا لهذوك روكيت مثلا 14 afficher le nom et le prénom des clients qui ont commandé l'article CD700. الا رديتو البال مشيتو لهاد لا روكيت 14 غتلقاو فيها 3 طابل، لا طابل ديال كليون، لا طابل ديال كوموند اي لا طابل ديال ديتاي كوموند. يعني ممكن نشتغلوا على طابل وحده ولا بليزيور طابل. Sélectionnez les lignes suivant un ou plusieurs critères portant sur un ou plusieurs champs. Alors, on a ملي كنديرو مثلا غنمشي للتيب نيميرو 3، غناخد هاد الروكيت 11 afficher les clients de Manuba. Donc, on a qui possède un chiffre d'affaires en cours supérieur à 2000. Donc, on a plusieurs critères. On a critère الاولى كتعلق بلو شون ديال لادريس خص يكون فيه منوبه، وعندنا دوزيام كريتير اللي كتعلق بلو شون ديال لو شيفر دافير اون كور يكون مثلا فيه سوبيريور ا 2000. يعني هنا عندنا ممكن تكون عندنا كذلك روكيت وحده باردون كريتير وحده ولا بليزيور كريتير. permet de choisir les colons que l'on veut conserver. يعني ماشي بالضروره خصني افيشي دائما ندير دائما لافيشاج ديال كاع لي شون اللي عندي في لي طابل. لا، مثلا نرجع للتي بي اللي شفنا سابقا. فوالا افيشي لو نو اي لو برينون، يعني انا ما نحتاج ندير لافيشاج ديال كاع لي شون اللي كاينين في لا طابل كليون. لا، انا فقط قال لك اعطيني دير لافيشاج ديال لو نو اي لو برينون مثلا. اوكي، et bien sûr اي شيفر دافير كوميل دو شيفر دافير، يعني ثلاثه ديال لي شون اللي خصنا ندير لهم الافيشاج عوض يعني تو لي شون اللي عندنا في هذيك لا طابل. Alors, permet d'enregistrer bien sûr le résultat recherché sous forme d'une table. Alors, ملي كنديروا une requête ملي كنديروا لها مثلا enregistrer وكنديروا l'exécution كتبان لنا هنا sous forme d'une table. Alors, كذلك المراحل باش نديروا لا كرياسيون ديال روكيت، يعني شفناهم كذلك سابقا. دونك كنمشيو هنا كريي. Alors, choisir l'objet création de requête dans l'onglet créer. Alors, bien sûr, ملي كندير onglet créer عندي هنا création de requête. Et ensuite, l'étape suivante, afficher la table. Ah ouais. Bien sûr, غندير مثلا ناخذ exemple هنا ديال article. سيليكسيوني لو شون افيشي. مثلا انا الا بغيت ندير لهم لافيشاج كلهم ولا اي شي وحدين، الا بغيت مثلا ندير لهم لافيشاج كلهم كندير انا دوبل كليك وكندير غليسي.
définir vos besoins. يعني هنا شنو بغيت بالضبط، شنو مطلوب مني. مثلا نقول لي هنا رتب لي مثلا هاد مثلا كونتيتي ستوك انا اون اوردر ديكروسون، يعني اللي فيها كونتيتي كبيره هي اللي خصها تكون في الاول. اونجستري لا روكيت، دونك انا ما غاديش ندير لونجسترومون لانه انا غندير لا كوريكسيون ديال تي بي 4. غندير اكزيكوتي. ها هما اول وحده عطاني هذيك فاش كاين 30000 كونتيتي ستوك، الثانيه فاش كاينه 10000 عاد 10 عاد 5. هذه هي لا روكيت دو سيليكسيون اللي شفناها في 2 تي بي تي بي 3 et تي بي 3 سويت. الوغ اكزيكوتي بيان سور الا بغينا نديرو ليكزيكسيون راه كنمشيو هنا هنا يكون عندنا مثلا روكيت 1 2 3 4 كندير دوبل كليك كنديرو ليكزيكسيون ديال هذيك لا روكيت، ولا كنمشي لهنا اكزيكوتي ملي كنديرو غنشوفوها في ابخي كنلقاو هنا اكزيكوتي كنكليك على ديك اكزيكوتي وكيعطينا ليكزيكسيون. دونك هادو هما لي روكيت دو سيليكسيون اللي شفناهم في 2 تي بي تي بي 3 et تي بي 3 سويت. لا ميم شوز كريتير دو فلتر، دونك هادو راه شفناهم كذلك في تي بي 31. le nom et le prénom des clients ayant un chiffre d'affaires en cours compris entre، يعني كنستعملو هنا entre et. هو اشتغل لا طبعا عندنا entre، alors entre مثلا 1000 et 20000، ولا لا دات مثلا لي كوموند اللي دازو فواحد لا دات طون هنا راه يعني كنقصد به لا فيل مثلا دون باري الى عندنا بليزيور فيل ماشي وحده، الا ما عندنا وحده كنكتبوها مباشره. دونك هنا اي الا بغينا مثلا نختارو يعطينا فيشاج ديال لي شون اللي خاويين كنديرو اي نول. كوم هنا مثلا ملي كنقول لكم لا روكيت افيشي لي نون كي كومونس باغ اكزومبل باغ لا لتر اي كنديرو كوم اي ايطوال. با هو العكس، مثلا قلت لك اعطيني للناس اللي ساكنين في جميع المدن من غير واحد المدينه. مثلا راه شفنا في تي بي 31 voilà, afficher les clients appartenant à toutes les régions, sauf la région de sus. Donc, on a un simple faire. Donc, on a les critères de filtre. D'abord, on a les requêtes de sélection et les formules. Alors, concaténation, qu'est-ce que c'est concaténation? يعني أنا فقط كنجمعو مثلا عوض يكون عندي le nom, le champ ديال le nom بوحدو اي لو شون ديال لو برينون بوحدو غنجمعهم في واحد لو شون مثلا نسميوه لو نون كومبلي. راه هو اللي مطلوب منكم. الا شفنا مثلا لا كيسيون نيميرو 1 في هاد تي بي اللي عطيت لكم concaténer les deux colonnes nom et prénom de la table client. Ok, هذاك هو concaténation. Alors, il est possible de créer une nouvelle donnée à partir des données de deux colonnes en utilisant le symbole AND. Les noms des colonnes sont écrits entre les crochets. غنشوفوا هذا l'exemple bien sûr غنجاوبوا على la question الاولى في تي بي 4 باش l'exemple ديال هذاك concaténation. Alors concaténer les deux colonnes nom et prénom de la table client. غنمشي دائما لا روكيت كما كنديروا دائما création de requête. دونك هنا عندنا لا table client. Alors on va dire l'exécution. Pardon, double clic à la barre et ensuite on va glisser باش يعطيني كاع لي زانفورماسيون. مثلا هنا غادي نحيد هذا فقط غير الطريقه باش بو غاني لو طون. الوغ هنا ما خصوش يبين غندير لو نون كومبلي، يعني ما خصوش يبين لو نون بوحدو لو برينون بوحدو، بغيت لو نون و لو برينون يجمعوهم في كولون وحده. دونك غندير نون كومبلي زوينه. دونك غادي غنكبرها باش يبان لينا داكشي اللي كنكتبو تما. نون كومبلي دو بوين. الى قدو قلنا هذوك لي نون ديال لي شون كنكتبو اونتر لي كروشي. دونك غنقول ليه هنا لو نون هو الاول كندير لو نون اند برينون. دابا غندير ليكزيكسيون. هذا هو اللي قلت لكم قبيله ملي هضرنا على ليكزيكسيون، راه ممكن نديرو اما دوبل كليك على لا روكيت ولا كنديرو غير هاد ليكزيكسيون في لو غوبان. الوغ غنديرو دابا ليكزيكسيون نشوف واش غيعطينا. فوالا
ما عندناش باقي هنا، ما كيعطيناش باقي لافيشاج ديال لو نو، واحد لا كولون سميتها لو نو، والثاني اللي سميتو برينون. لا، ها هو عندنا كولون جديده سميتها نو كومبلي، الا رديتو بها فيها لو نو اي لو برينون. هنا عندنا واحد الاشكال بسيط. الو لو نو اي لو برينون سون اتاشي، يعني لاصقين. الو الا بغينا نديرو اسباس اونتر لو نو اي لو برينون، غنجي هنا ابخي غندير لي غيمي وندير مثلا 3 اسباس 1 2 3 لي غيمي، وكندير 1 3. دابا غندير ليكزيكسيون. ها هو كاين دابا مبقاوش اتاشي، كاين ليسباس اونتر لو نو اي لو برينون. دونك هكا كنكونو جاوبنا على لا روكيت نيميرو 1. فوالا. غنرجع للكور. دونك كونكاتيني لي دو كولون دو نون اي برينون دو لا تابل الف. هنا راه درنا بالنسبه لنا لا تابل كليون. لي شون كالكولي. الوغ هنا غنشوفو ليكزومبل مباشره باش نفهموها. دونك غنمشيو للتي بي 4. عندنا هنا calculer total de chaque article en utilisant la formule suivante. Donc on a la formule خصنا نحسبوا التوتال ديال كل ارتيكل. دونك هنا دائما création de requête. هنا la table article, l'insertion de tous les champs. غنمشي غنزيد شون اخرى هنا خصنا نحسبوا فيها التوتال. دائما كنديروا لو نون ديال لو شون كنديروا حداه 2 بوين. الوغ الوغ هنا غادي نحسبوا التوتال كيساوي اش بي اي فوا كونتيتي دو ستوك. دونك هادو راه بي اي كونتيتي دو ستوك راه سو سون دي نون ديال لي شون. دونك غنديروهم اونتر لي كروشي. دونك انا غندير بي اي ها هو فيرمي فوا كونتيتي دو ستوك. دونك عطيني كروشي كونتيتي ستوك. نردو البال نكتبو كيما عندنا تما، ندير فيرمي. فوالا. اونسويت غندير ليكزيكسيون. مزيان غنجيو دابا لهنا نشوف. ها هو راه تزاد عندنا كولون اخر ديال التوتال. لي دوني اللي كاين هنا هو الريزولتا ديال لا مولتيبليكاسيون ديال بي اي فوا كونتيتي دو ستوك. مثلا درنا 130 فوا 5 راه عندنا 650. اوكي 140 فوا 10 1400. دونك راه هذه هي الطريقه باش غنجاوبوا على روكيت نيميرو 2. يعني هاد الطريقه باش كنديروا لا اتون انجستري روكيت 2 ماجيسكول روكيت 2. يعني باش كنزيدو هاد لي شون كالكولي. مثلا كالكولي نوت 1 دو شاك élève en utilisant la formule suivante. هنا راه حسبنا دونك التوتال ديال لي زارتيكل. Requête 4, requête de sélection basée sur les calculs. Alors, هنا غادي هاد الروكيت الاساس ديالهم هو les calculs. يعني on doit ajouter à la requête de sélection une nouvelle ligne nommée opération. يعني الفرق اللي كاين بين هاد الروكيت اللي شفنا سابقا، يعني هاد لي كالكول درنا في واحد لو شون، هنا لا غنزيدو لين اخرى متعلقه بلي كالكول. دونك غنمشي نجاوبو على هاد لا روكيت ونرجعو باش انطلاقا من الجواب ديال هادي غنفهمو هذيك لا بارتي ديال الكور. calculer le prix moyen, le prix min et le prix max de la table article. Fermé. Donc دائما création table article. اش نطلب منا هنا؟ واش تولي شون؟ لا، عندنا فقط لو بري موين يعني بري يونيتير، لو بري مين بري يونيتير، بري ماكس يعني كنهضروا على ميم شون يعني بري يونيتير. غنديرو لانسيرسيون 3 فوا. مزيان. الوغ هنا في الكور قلنا خص تزاد عندنا لين جديده سميتها اوبيراسيون. الوغ باش تزاد عندنا كيفاش غنديرو؟ غنمشي لهذا، غنكليكي على هاد الطوطو. مزيان، ها هو راه تزاد عندنا لين سميتها اوبيراسيون. الوغ في الاولى اشنو قال لنا هنا؟ تي بي 4 لو بري موين. الوغ كنمشي لاوبيراسيون كنختار فيه موين. ها هو
ثانيه لو مين نجي هنا ندير فيه المينيموم مين وبيان سور لو ماكس صافي كندير ليكزيكسيون. ولكن قبل ليكزيكسيون خصنا نرجعو للاطاب باش نتاكدو لي دوني واش النتيجه اللي عطاني صحيحه. انا غندير اونغيستري روكيت 3. الوغ نمشيو للارتيكل. الوغ قلنا بخي مين شنو هو اقل بخي اونيتير كان هنا هو 0.3 والماكس هو 140. وبيان سور بخي مويان شنو هو اللي كندير مجموع ديال هاد لي بخي غنديرو 0.3 زائد 140 زائد 0.5 زائد 130 نقسمهم على 4. اللي بغى يتاكد هذه هي الطريقه باش اللي غنديرو. دونك دابا غنسد هاد لاطابل وغندير ليكزيكسيون. دونك كيما كندير ليكزيكسيون من هنا ولا كنسدو لا روكيت وكندير ليكزيكسيون من هنا. الوغ دونك بخي مويان وريت لكم الطريقه كيفاش غتحسبوه. Le minimum c'est facile à le maximum max de PU et min de PU. يعني الماكسيموم ديال البي هو 140 صحيح والمينيموم ديال البي هو 0.3. Alors on doit ajouter à la requête de sélection une nouvelle ligne nommée opération. راه ملي درنا كليكينا على داك توتال. Pour cela, si la requête que vous voulez exécuter ou faire dans exécution يعني الا كانت مود exécution pardon هيا cliquez sur onglet créer. Oui. Ensuite, cliquez sur l'option Total. Mode création. Dans le groupe enregistrement. Voilà, créer. Total. Ok. Alors, donc, alors, la ligne opération permet d'utiliser les fonctions statistiques suivantes. Alors, il y a opération. On a somme, moyen, min, max, compte, ainsi de suite. Ok. Alors, donc, la requête de sélection basée sur les calculs. غنمشيو la question اخرى اللي كتعلق بميم بارتي هنا في TP4. Donc, TP4 pardon, il a dit oui. Calculer le nombre de lignes au enregistrement de la table commande. Alors, دائما création دابا la table commande. مزيان غناخذ مثلا واحد لو شون مثلا نيميرو دو كوموند وهنا غادي ندير دائما توتو وي et ensuite هنا غندير فيه دونك هنا calculer le nombre دونك غنمشي للكونت وندير دابا ليكزيكسيون ولا ندير اونغيستري بحال دونك عندنا 5. الا مشينا دابا لا طابل كوموند نشوف واش فيه فعلا 5 اونغيسترومون 1 2 3 4 5. ها هو كذلك ممكن نحسبوهم فقط من هنا 1 2 3 4 5. دونك لا ريبونس اللي عطاتنا هاد لاوكيت صحيحه. دونك هذه الطريقه. نعاودو باش تشوفوا. دونك هنا كنديروا لانسيرسيون دان شون اونسويت كنديروا هاد توتو دونك افيشي اللي ما كتبانش ليه راه ممكن تبان لكم مباشره حيت انا غير صغرت لا فينيتر داكشي علاش ما كتبانش ليها. الاغلبيه راه الا خليتو لا فينيتر كامله ديال لاكسيس راه تبان لكم مباشره هاد التوتو. الو كنكليكي عليها كتزاد هاد لا لين ديال اوبيراسيون كنختار فيها مثلا كونت ولا الا مطلوب مني المين ولا الماكس ولا انسي دو سويت. دونك هكا كنكونوا سالينا هاد لا بارتي ديال الوغ انا ندير اونغيستري روكيت 4 fermé. كنكون سالينا لا بارتي ديال les requêtes de sélection basées sur des calculs. Ensuite les requêtes paramétrées. اشنو كنقصدوا بلي روكيت بارامتري غنمشي انطلاقا من هذا ليكزومبل غنشوفوا روكيت 5 afficher les clients qui habitent dans une ville donnée par l'utilisateur. إلا شفتو سابقا في لا روكيت دو سيليكسيون هنا مثلا afficher les clients qui habitent la ville de Sus. هادي درنا روكيت دو سيليكسيون عاديه كنديرو كرياسيون. اوكي الوغ مثلا كليون fermé. Alors كنديرو دوبل كليك تو لي شون كنمشيو للادريس كنكتبو فيه مثلا سوس
هاك عطينا اسميتو. ولكن هنا سوبوزون انا بغيت دابا ندير لا ريشيرش على الناس اللي كيسكنوا في منوبه، كيفاش غندير؟ الوغ خصني ندير نرد هاد لا روكيت اون مود كرياسيون. انا غندير لها اونغيستري هو الاول روكيت 5. خصني نرد مود كرياسيون وعاوتاني نبدل انا ندير فيها مثلا منوبه. واحد باغي يسيدي بوزي هذيك ممكن خصها ثاني ندير مود كرياسيون. لا، هاد لا روكيت دابا بارامتري مبقيناش كنديرو هاد العمليه هادي. دونك كيفاش غندير؟ هنا غنكتب مباشره لا كيسيون اللي غيعطيني. غنقول ليه مثلا بيان سور اونتر لي كروشي. دونك كنحلو هذاك كروشي، غنقول ليه اونتري لا فيل. لا فيل، كنسد هاد كروشي مزيان. دابا غندير لها ليكزيكسيون. ردوا البال اشنو انا كنختار مثلا بغيت مثلا منوبه. اوكي فوالا، ها هو ادريس منوبه. غنزيدو غندير ادريس اخرى، بغيت مدينه اخرى اريانا. رديتو بالك مبقيتش انا كندخل المود كرياسيون. يعني هاد لاروكيت كتخليني نتحكم في هاد لادريس. يعني ندير لا ريشيرش لاي ادريس بغيت. ها هي اريانا. دونك ما كندوزش المود كرياسيون كنبدل تما. لا صافي، كندير دابا ليكزيكسيون وكندخل المدينه اللي بغيت وكيعطيها لي. هادي هي لا روكيت بارامتري. الاولى دو سيليكسيون كنمشي لمود كرياسيون كنديرو مثلا اريانا، كتبقى ديال اريانا بوحدها. ما يمكنش نبقاو نبدلو في ليكزيكسيون. الا بغينا نبدلو عاوتاني خصنا نرجعو لمود كرياسيون وندير فيها عاوتاني المنوبه، غتبقى عاوتاني ديال المنوبه. خصني الا بغيت نبدلها خصني نرجع مود كرياسيون. هنا لا، في ليكزيكسيون كيعطيني الاختيار، كيقول لي اش مدينه بغيتي، كندخل المدينه اللي بغيت وكيعطي لي هذوك الناس اللي كاينين، هذوك لي كليون اللي كاينين في هذيك المدينه. هذه هي روكيت بارامتري. دونك غنمشيو دابا نقراو الكود. Le critère d'une requête peut être introduit par l'utilisateur. يعني l'utilisateur هو اللي كيعطي الكريتير. دابا كيكتب الكريتير من l'exécution dans une fenêtre de boîte lors de son exécution. يعني هكا ملي كندير l'exécution فيرمي، ملي كندير l'exécution كيعطيني هاد لا بواط هادي كندير فيها، كندخل هنا فين كندخل الكريتير اللي بغيت. بيان سور كريتير اللي كتعلق ميم شون. يعني هنا كندخل لي كريتير اللي كيتعلقوا باللو شون ادريس. Une question écrite entre des crochets est rédigée sur la ligne critère. Il a dit tout le bel. Alors, mode création. Alors, هنا الكريتير كتبناه. فوالا هاد لا كيسيون est rédigée sur la ligne critère. ها هي كتبناها في la ligne critère. وكتكون اونتر لي كروشي. هي لي روكيت بارامتري. دونك هنا راه نفس ليكزومبل. اون دونون لا فيل اون فو كونيتر لو كود لو نون اي لو برينون دو كليون. هنا راه درنا لا فيل وكتعطينا كاع لي زانفورماسيون كاملين ديال لو كليون. الوغ غننتقلو للتي بي 4. نكمل هاد التي بي هذا. Donc, requête 6. Créer une requête d'ajout qui permet d'ajouter la table article 10 tous les produits ayant une quantité en stock supérieure à 10. Donc, هنا كيقول لك غادي نديرو لا روكيت اللي غتصاوب لينا une nouvelle table اللي غيجمع فيها فقط هذوك لي زارتيكل اللي عندهم كونتيتي دو ستوك اكبر من 10. راه يعني انا راه ممكن نقرا هاد المراحل ونتبعهم. الو تبعت هاد المراحل نتبعهم باش يعني الناس اللي قال لك راه ما فهموش سميتو فقط نقراو غير المراحل. هنا راه غادي نديرهم. الو ce type de requête permet d'ajouter un groupe d'enregistrement. يعني هنا غادي نديرو لاجو ديال مجموعه من لي زونغوجيسترومون ديال لا طابل، واما وحده ولا بزاف ديال لي طابل على فان دون او بليزيور طابل. يعني غنديرهم
من طابل غنقلو لي دوني من طابل الاولى وغنديهم لطابل اخرى. حتى هنا غنديرو اون نوفيل طابل. لي زيتاب سون لي سويفونت، يعني نتبع هاد المراحل. كليكي شوازيغ لونغلي كريي de la fenêtre base de données. Donc غنمشي كريي، راه كنديرو دائما جروب روكيت كرياسيون دو روكيت. ها هي، يعني فقط نحاولوا نتبعوا المراحل. اجوتي لا او لي طابل سورس دانفورماسيون. دونك هنا غنرجع لا كيسيون باش نعرف اش من طابل خصنا. فوالا دونك هنا طابل ارتيكل. دونك هنا غادي نزيد طابل ارتيكل هو اللي كاين في الاول فيرمي. الوغ سيليكسيوني لي شون دو لا طابل. بالنسبه لي انا غندير لي شون كاملين. دونك دوبل كليك كنجي هنا وكندير غليسي ها هما. Spécifier le critère dans le champ convenable. Alors, on a le critère là, quantité de stock, ça تكون supérieur à 10. On a le critère quantité de stock supérieur à 10. Choisir la commande création de la table. Donc, on a le type de requête. On a كما قلت لكم ها هو نجربوها. إلا كبرنا هاد لا فونيتر هادي درنا اغروندير راه غتبان لنا كرياسيون دو لا طابل. ها هي غنصغر باش نتبع. دونك هنا لا كيسيون فيها هذيك لا طابل خص يكون سميتها ارتيكل 10. اوكي فوالا. Alors, choisir ou saisir le nom de la table. Donc, on a درت article 10. Et ensuite, enregistrer la requête. Dire enregistrer. Donc, on a requête 6. Ah oui, requête 6. R6 enregistrer. نردو البال هنا راه ما عندناش شي طابل سميتها article 10. عندنا ارتيكل كليون كوموند اي ديتاي كوموند. دابا غندير ليكزيكسيون. دوبل كليك على 6 باردون. ها هي راه حتى السامبول ديالها ولا لي كون ديالها راه كيتبدل. هادو لي روكيت اللي شفنا سابقا. دابا روكيت ديجو راه كيتبدل الرمز ديالها. دونك هنا كيقول لك واش بغيتي كرياسيون ديال طابل. Bien sûr, oui. Vous voulez enregistrer ou bien coller deux lignes. Oui. قلت البال راه تزاد une nouvelle table هنايا article 10. غندير دوبل كليك راه زاد لينا لي زيليمون اللي كانوا في طابل ارتيكل ولكن ماشي كاملين. لان في طابل ارتيكل ها هو عندنا فيها 4 ارتيكل. هنا عندنا جوج. علاش عطانا هنا علاش من 4 خدا جوج فقط؟ درنا ليه الكريتير قلنا ليه عطينا هذوك لي زارتيكل اللي عندهم كونتيتي دو ستوك اكبر قطعا. يعني درنا اكبر قطعا ما درناش يساوي باش يحسب لينا درنا اكبر قطعا. دونك هذه ما غاديش يحسبها. واضح؟ دونك ها هما عطانا هاد جوج اللي هما اكبر قطعا. مثلا سوبوزون بغيت جا عندي موديفيكاسيون الا بغيت يحسب ليا هذيك غندير مثلا اكبر قطعا من 9 باش يحسبها. يعني هنا داكشي اللي درت هنا هو اللي سميتو نديرو مثلا اكبر قطعا من 9. يعني دابا يعطيني 3. الو هنا راه خصنا ديك لا طابله غادي خصنا نمسحوها فيرمي. ديجا كاينه. دونك الا غادي عاود يكري فوالا. دونك غنمشي لروكيت 6 ليكزيكسيون. وي دابا ردوا البال 3 ليني ولا كانوا جوج يعني زاد الثالثه. ها هي ارتيكل 10. ها هي راه زادت الاخرى. يعني قلنا اكبر قطعا ما دخلش فيها 10 ولكن درنا اكبر قطعا من 9. دونك بيان سور راه داخله فيها 10. دونك هذه هي روكيت داجو. يعني غادي اجوتي لي دوني. كنديرو اجوتي لي دوني اللي كيحترموا هذاك الكريتير اللي درنا. بيان سور كنديروهم في الطابل الاخرى.
Alors maintenant, c'est les requêtes de mise à jour. شنو هما mise à jour؟ يعني ممكن نديرو موديفي، يعني بغينا نديرو مثلا شي واحد بدل لادريس ديالو ولا بدل النيميرو التليفون ديالو انسي دو سويت. كيفاش غندير باش نبدل هذوك لي زانفورماسيون ديالو؟ واش ندير ليه سوبريمي ونعاودو ولا ندخل لا طابل؟ يعني ممكن نديرو هنا لا روكيت اللي كدير لا ميز à jour. دونك غنسد هاد لي طابل. دونك كذلك كيما نطبق يعني نتبع هاد المراحل، انا نمشي نجاوبو ونشوفوا الجواب ديالو واش كيحترم هاد المراحل. ولكن غادي نتبع هاد المراحل علاش؟ باش يعني نفهموا كيفاش كنتعامل مع الكور، يعني خصوصا الا فيه المراحل. المراحل فقط كنتبعوهم حرفيا، يعني ما فيش ما شي حاجه اللي ممكن تبدلها ولا تحتاج الشرح ديالها الى اخره، لانه هاد لي مول اللي كاينين هنا هما اللي غتلقاو في لاكسيس مباشره. Une requête de mise à jour permet de modifier les données d'une ou plusieurs tables existantes. يعني هنا غنبدلو les données. Exemple مثلا l'augmentation de prix كما عندكم في TP. Alors pour créer une requête de mise à jour, choisir l'onglet créer. Bien sûr créer, création de requête راه هادي كنديروها دائما. Ensuite ajouter la table, donc on a augmenter les prix des produits, donc on a article. Voilà. Fixer les champs. Donc هنا اشنو بغينا هنا هو exemple augmenter le prix، يعني من prix unitaire de 10%. يعني غندير لانسيرسيون عند هذاك لو شون اللي كيتعلق بلا ميزاجور اللي غنبدلوه. هنا غنبدلو فقط لي بري unitaire. لو بري unitaire غنزيدو ليه 10%. اوكي مزيان. اونسويت غادي خصني نختار ميزاجور. Cliquez sur mise à jour, donc type de requête mise à jour. Aïe. وغنمشي لا لين ديال mise à jour وغنكتب فيها PU لأن لو نون دو شون سيكون دائما اونتر لي كروشي فوا 1.1. اش كتعني 1.1؟ يعني كتزيدو 10%. الوغ مزيان. دابا غادي نحاولو نشوفو لي بري unitaire ديال لي زارتيكل قبل ما نديرو ليكزيكسيون. دونك هنا عندنا مثلا 0.3 الا زدنا فيها ليها 10% تولي 0.33. هاد 140 الا زدنا ليها 10% دونك 10% ديالها هي 14 غتولي 154 انسي دو سويت. دونك هنا غندير ليكزيكسيون. Vous voulez mettre à jour 4 lignes. شفتوا راه عندنا 4 articles. غندير وي. غنشوف دابا دونك هاد لا طابل ارتيكل غنزيدو مزيان. ردوا البال دابا عوض 0.3 ولات عندنا 0.33. عوض 140 عندنا 154. يعني فعلا زاد لهم 10%. هذه هي لا روكيت دو ميز ا جور. هكذا ممكن نديروها مثلا روكيت 8 créer la requête qui permet de mettre à jour l'adresse du client. فوالا هذا الكليون اللي الكود ديالو اس بي 007 بدل لادريس ديالو ولا عنده مثلا مدينين. الو غادي ندير فيرمي هادي غندير روكيت. نردو البال بالنسبه لا روكيت دو ميز ا جور تا هو لي كون ديالها كيتبدل. دونك هادي روكيت 7 هاهي. دونك غنجاوبو دابا على روكيت نيميرو 8. créer la requête qui permet de mettre à jour l'adresse du client. دونك هنا غنديرو نغنسد هادي création دائما. دابا طابل كليون فيرمي. دونك قلنا فقط هنا غنبدلو لادريس. دونك لو شون اللي غندير ليه انسيري هو لادريس. اونسويت غنمشي لتيب دو روكيت ميتر ا جور وهنا غندير فيه ادريس عوض نو. هنا عندنا لادريس ولكن عندنا كود كليون. خصنا يعني غادي نبازيو على كود كليون حتى نلقاو عاد نبدلو ليه ادريس. دونك غنحتاجو كذلك كود كليون. ها هو باش نديرو فيه اس بي 007. يعني قلب لي على الكليون اللي الرمز ديالو الكود ديالو هو اس بي 007 وهنا دير ليه لا ميزاجور لادريس. يعني لادريس ديالو خصو يولي مثلا هنا ميدينين فوالا. وغندير ليكزيكسيون. هاد الكليون هذا فين هو اس بي 007 هو هذا راه الادريس ديالو هو سيدي بوزيد. شوفوا واش غنلقاو باقي فيه سيدي بوزيد. اكزيكسيون ميتر اجور. دونك هنا بيان سور راه واحد اللي
اللي الرمز ديالو اس بي 007. دونك هذاك الشيء علاش قلنا ميتر اجور اون ليني. وي غنمشيو دابا للكليون، ردوا البال. دونك بالنسبه للكليون هنا لادريس مبقاش عندنا فيه باقي سيدي بوزيد ولا مدينه. الوغ اونسويت roquette 9 initialiser à 0 le cumul de chiffre d'affaires de tous les clients. دونك نفس العمليه دائما ميم طابل كليون. دونك هنا هذاك الكوميل خصنا نردو ا 0. مثلا سوبوزونس على واحد العام غيبدا عام اخر، دونك بغينا الكوميل ديال كيكون سنوي مثلا، يعني ملي يكون عندنا لو 1 جانفي خصنا نردو كامل 0 باش يبداو عاوتاني من الاول. الوغ هنا بيان سور لو شون اللي خاصنا، دونك هنا ديال تو لي كليون، يعني غنحتاجو شون واحد ديال الكوميل. et ensuite كنديرو تيب دو روكيت ميزاجور، هنا كنديرو فيه 0 ردينا كوميل كامل 0. كندير ليكزيكسيون وي. دابا غنمشيو للكوميل، دونك طابل الكليون غنمشيو للكوميل. ها هو رد البال راه كامل فيه 0. الوغ غنمشي لا روكيت الاخرى ديال لا سوبريسيون. دونك كيما قلت لكم هنا باش نديرو هاد لا روكيت يكفي فقط نتبعو هاد المراحل هادو. Et la requête qui permet de supprimer le client. Alors هاد اس تريبل 01 هاد الكليون هذا مثلا بن صالح مهدي بغينا نديرو دونك انا غنديرو لا requête de suppression. Alors pour supprimer rapidement un grand nombre de données de façon régulière dans une base de données, une requête suppression est utile car elle permet de rechercher et supprimer rapidement les données. دونك هنا مثلا غير لا روكيت هنا عندنا كليون واحد، ولكن في الحقيقه هاد لي روكيت دو سوبريسيون كنستعملهم الا بغينا نديرو لا سوبريسيون ديال عدد كبير ديال لي زونغوجيسترومون ديك الوقت. الوغ لا روكيت اللي خصنا نستعملو، الطريقه اللي خصنا نديرو هي غنستعملو هاد لا روكيت دو سوبريسيون. الوغ الطريقه كيفاش غنديرو هاد لا روكيت ها هما كذلك غنتبعو فقط هاد المراحل اللي كاينين عندنا هنا. الوغ كريي mode création. Donc la question اللي عندنا نعاود نقراو لا question. créer la requête qui permet de supprimer voilà supprimer un client. وهنا غنحتاجو طابل client ajouter. oui. donc هنا عندنا code client وغنمشيو للتيب دو روكيت suppression. هاهي دونك عندنا كود كليون فقط غنديرو الكود ديالو اللي عندنا تما اس تريبل 0 1. هو اس تريبل 0 1 اس تريبل 0. دونك انا دوبل 0 تريبل 0 1. غندير l'exécution. vous allez supprimer une ligne de la table spécifiée. غنمسحو واحد لانه فعلا هذاك اللي عنده اس تريبل 0 1 ان كليون اللي كاين هنا هو بن صالح مهدي. غنقول ليه وي نشوف واش باقي غيكون في لاباز دوني ولا لا. دونك غنمشي لا طابل كليون، ردوا البال مابقاش عندنا هذاك بن صالح مهدي ولا اللي عنده هذاك الكود ديال اس تريبل 0 1. هذه هي لا روكيت دو سوبريسيون كما كان الطريقه اللي درنا ليها. باردون مود كرياسيون ديال لا روكيت باردون. دونك كنديرو لو شون اللي غنحتاجو هنا هو لو شون ديال كود كليون. كنديرو لي انسيرسيون اونسويت كندير تيب دو روكيت كندير سوبريمي وكندير الكريتير اللي عندنا مثلا كليون اللي عنده الرمز ديالو هو ولا الكود ديالو هو اس تريبل 0 1 وانسويت كندير ليكزيكسيون او كيدير سوبريسيون. دونك هكا كنكونوا سالينا الشرح ديال هاد لا بارتي ديال لي روكيت.